والآن مشاهدينا نفتح ملفنا الثاني للنقاش خلال هذا الموعد الإخباري والمتعلق بمختلف التظاهرات الفنية وكذا الثقافية التي أصبح ينشطها العديد من الطلبة الجامعيين في مختلف ربوع الوطن العينة من ولاية بجاية. وكذلك سنتحدث عن تظاهرة إسبري أفريكان، تعتبر تظاهرة شبابية لطلبة جامعيين هدفها التبادل الثقافي. كذلك طلبة جامعيون من بجاية ينظمون هذه التظاهرة وفي طياتها كذلك لا للعنف في الجامعات، وهذا نظرا لتنامي هذه الظاهرة في الفترة الأخيرة داخل الحرم الجامعي. تحضر معنا في الاستوديو السيدة فريدة زايدي الأمينة العامة للجمعية الثقافية للابتكار نجوم بجاية. مساء الخير سيدتي. كذلك يحضر معنا السيد بدر الدين الصغير رئيس الجمعية الثقافية للابتكار نجوم بجاية. مساء الخير. مساء الخير. شكرا سيدة. بداية السيد بدر الدين الصغير، حدثنا عن هذه التظاهرة الشبابية اللي يقوم بها مجموعة من الطلبة، راح تكون في ولاية بجاية في المركز الثقافي، واخترت لها اسم إسبري أفريكان. لماذا؟ فوالا دونك إسبري أفريكان الهدف تاعو هو القيام بالتوحيد بين مختلف الثقافات التي تكمن في الجامعات خاصة الإفريقية كما المالي وتشاد وغانيا. هكذا شغل حنايا أردنا يعني نأسس هذيك الوحدة التي ضاعت، خاصة ما جرى في ولاية عنابة حادثة مقتل الطالب من زيمبابوي. دوك حنايا حبينا نقربوا الناس وخاصة الطلبة باش يكونوا متحدين في هذا المجال. حنايا ما نهضروش على الراسيزم، ما نهضروش، لازم نديروا يد في اليد، هذه خاصة يعني لابد أن تكون فوالا في هذا النوع. دونك إسبري أفريكا هي في طبعته الثانية، والدليل على ذلك عندنا يعني يونشانيمان تكون في آخر تسمى هذا المهرجان، هو اليد في اليد، ونديروا ان سيجل تاع الامازيغيه والجزائر هكذا باش يكون الوحده وتكون الافارقه يكونوا معنا في لاشينيومان هذه. طيب، لانه شفنا الحادثه الاخيره حدثت فيها استنكار كبير لدى الوسط الجزائري ككل ينبذ مثل هذه التصرفات اللي اصبحت تحدث. طيب سيده فريده زايدي، بصفتك الامينه العامه للجمعيه الثقافيه للابتكار نجوم بجايه، ما هي مختلف النشاطات اللي تقوم بها هذه الجمعيه الثقافيه للابتكار في ولاية بجاية بالتحديد؟ شكرا. دونك فوالا اولا لو بوت دو سيت ايفينمون فوالا هو يونيفيي توحيد كما يقولوا نوز étudiants toute race toute identité et toute couleur confondue. يد في اليد سي ان سبيكتاكل يكون فيه حكيم صالحي وبعد فرق من ولاية بجاية وكذلك فرق من دي زونيفرسيتير دو افريكان توت اثني كونفوندو. عندنا من المالي وعندنا يتحدوا ان ابريميدي دو سبيكتاكل كما يقولوا اون كاس لي تابو pour un avenir meilleur. كما يقولوا نشوفوا القدام. l'Algérie a toujours été africaine. l'Afrique a été toujours كما يقولوا l'Algérie toujours ouvert ses portes aux Africains ou main dans la main. يد في اليد هو اللي يد في اليد فوالا توجور الشعار فوالا. وكما يقولوا كوميم حرام كومون ديراج فوالا لي زونيفرسيتي الجيريان كوميم elles ont un bon potentiel. عطاو ما شاء الله des voilà une très très belle empreinte. donc كما يقولوا on va pas noircir le tableau. disons on va regarder devant, on va effacer ce qui s'est passé. regarder devant اليد في اليد مستقبل للجامعة الجزائرية والطلاب الجزائريين toute ethnie toute identité confondue. طيب سيد بدر الدين الصغير، بالحديث دائما عن هذه التظاهرة اللي تعتبر في طبعتها الثانية لإسبري أفريكان، طيب ما هو الاختلاف بين الطبعة الأولى والطبعة الثانية؟ لأنه ربما اليوم إذا شفنا الظواهر ولا المظاهر اللي أصبحت اليوم في الجامعة الجزائرية عام عن عام أصبحنا نشوف أن هناك مجموعة من المشاكل. كيف بإمكان مثل هذه التظاهرات الثقافية اللي تخلي الطلبة من بينهم يجتمعوا من عديد من ولايات الوطن ومختلف الجنسيات أنهم يتبادلوا الثقافة من جهة، وكذلك تبادل الخبرات والبحث عن سبل لأنهم حتى يكون هناك ينقصوا من مجموعة من المشاكل اللي يعيشها اليوم الطالب الجزائري على في كل جامعة من ربوع الوطن؟
فوالا دونك كما قلنا الهدف تاع هذه الطبعه هي التوحيد هو التوسيع والتوحيد. في الطبعه الاولى درناها تسمى مع جروب فريكلان سي كوم ايديسيون زيرو. بديناها سيناها دونك لقيناها باللي كان عندها نيكو فريمون الناس يسمى لو اسبري افريكا هذا يسو بوزي دي كيستيون واش حب يقول باسبري افريكا. دونك حنايا ديسينينا لافريك اونتيي ديسينيناها وقلنا بلي كاع لي بي اللي كاين داخل لافريك هذه سون اوني الفو كونتينو دو كونتينو ان كونتينو. دونك حنايا في الطبعه هذه الثانيه وسعنا هذا المهرجان وسعناه وجبنا بزاف من جمعيات ثانيه اللي راهي داخل لقاتنا داخل ريزيدونس يونيفرسيتار. هما طبعا راح يقدموا لنا تسمى واش عندهم كثقافات في بلدهم هكذا باش نسيو نجملوا مع تاعنا ونديروا يعني ان اسبري واحد هو الاسبري افريكا. طيب سيدة فريدة زيدي لما نتحدث عن مثل هذه التظاهرات الثقافية على اختلافها لكن دايما نشوفوا بأنه الهدف واحد يعمل على جمع الطلاب تحت راية واحدة تحت شعار واحد من أجل السلم وكذلك من أجل نعيش في وسط جامعي في حرم جامعي تجمعنا كل الظروف الجيدة حتى الواحد حتى أنه طالب بحد ذاته تكون عنده أريحية في مساره الجامعي. طيب اليوم ما هو الجديد قلنا في هذه التظاهرة الشبابية؟ ما هي مختلف أو حتى طلبة المشاركين في هذه التظاهرة؟ هل من ولايات أخرى ولا حتى فقط من ولاية بجاية؟ يعني كيف تم التحضير لهذه العملية؟ التحضير لهذه العملية عندنا دي ستوديون من ولاية بجاية وكما قال الأخ بدر الدين عندنا دي ستوديون كما يقولوا الكوميتي دي ستوديون أفريكان في بجاية. Donc toute ethnie confondue, من Niger, من Mali, من Sénégal, il y aura des défilés, il y aura des chants, il y aura كما يقولوا casser le tabou. العنف نخليوه كما يقولوا برا on le laisse derrière. Donc tourner une page et un après-midi festif pour tout oublier. Inch'Allah passer à autre chose. Voilà, تحسين passer à autre chose. بوزيتيفي فوالا. طيب كم ستدوم هذه التظاهرة اسبري افريكان اللي راح تكون في ولاية بجاية بالمركز الثقافي؟ فوالا دونك تدوم تسمى يوم واحد ولكن الجماعة تبدا تسمى كاكسبوزيسيون باسكو عندنا كيما لاسوسياسيون اوريزون تاع بجاية راح تجيب لنا فيلاج بربر. الفيلاج تسمى يكون فيه لي غاري رومان يكون ميم ان سيزار لي فيغورون اي تو هذا نديروه نيفو دو ليسبلاناد يكون ميم لو شاريو هذاك à l'intérieur ديفير اكسبوزيسيون. Mais le lendemain, on incite beaucoup plus à venir au spectacle. Le 16 à 14h, parce qu'il y a un message qu'on veut transmettre. Le message ça reste toujours واش رانا نحكيو دوك. طيب سيدة فريدة زيدي تشوفي بأنه في العديد من الجامعات في كل ولايات الوطن هل هناك نقص في مثل هذه التظاهرات الثقافية بالنسبة للطلبة الجامعيين ليكون عندها أثر إيجابي على الطالب الجامعي أنه في فترة من الفترات وحتى في بعض من الأوقات أنه يخرج من روتين الدراسة والضغط إلى غير ذلك وبحاجة يعني إلى فسحة فيما يتعلق بهذا الموضوع ومثل هذه التظاهرات تكون عندها إيجابية أكثر حتى على نفسية الطالب الجامعي. C'est le concept déjà. Voilà, c'est casser le tabou. Ça tombe bien puisque كما يقولوا ils ont terminé les modules. Donc c'est pour كما يقولوا décompresser et un peu d'animation, sortir un peu de la routine, changer un peu, se rencontrer, et j'ai remarqué que le Jamiat, à travers les différentes wilayas, ça manque énormément. Moi, je me dirais que c'est par rapport à ce marasme, il n'y a pas d'activité. Voilà. Donc c'est tout à fait logique. Quand il n'y a pas d'activité, c'est malheureusement voilà. طيب نقطة أخرى كذلك احنا تحدثنا عن الاسبري افريكان اللي يهدف إلى التبادل الثقافي. اليوم هل تعتقد أنه حتى الجامعة بإمكانها أن تكون مصدر للترويج للثقافة الجزائرية وحتى نعرف بثقافة بلادنا عبر كل ربوع العالم؟ إذا قلنا لماذا؟ احنا اليوم في الجزائر عندنا نظرة على مجموعة من الثقافات. طيب اليوم الثقافة الجزائرية كيف بإمكان طالب الجزائري أن ينقل هذه التجربة إلى طلاب آخرين اللي يكونوا من جنسيات أخرى؟ فوالا دوك كما البوت تاع الجمعيه هو تكون اون كولتور كانت دوك حنايا اون فا لا مودرنيزي. دونك سي اون مودرنيز دونك اون فا فيغ كيما اون برون ثقافه تاع قبائل هكذا
كي وصلت حتى اليوم. دوك هي تطور كبير يعني في هذا النوع. دوك حنايا كي نشوفوا الهدف تاع الجمعيه هو ناخذوا واش كاين قديم نطوروه. دوك كي نطوروا لكن نحافظوا دائما على الهويه الجزائريه، الهويه الامازيغيه، نزيدوا برك هكذا دي بتي توش هكذا باش بوغ اتيري لي روغار وسكي في الجماعات هكذا ومخصوصين شويه في هذا المجال. باسكو علاش دايرهم مشتتين. دوك لابد من حنايا كجمعيات نشوفوا كيفاش نوحدوا هذا بطبيعه الحال بهذه المهرجانات ويكون يعني فيه ريوسيت ان شاء الله. طيب ماذا عن تحدثنا عن موروث ثقافي، لكن تبقى دائما تحدثنا عن مجال الازياء سيده فريده زايدي، ونشوفوا دائما انه الجبه القبائليه ولا اللباس القبائلي اللي اصبح اليوم موضه، ونشوفوا كيف بامكان حتى انه نروج لهذا الزي القبائلي خارج الوطن، مثل ما نشوفوا ازياء تقليديه اخرى انا نشوفوهم اليوم في الجزائر. ماذا عن الزي القبائلي؟ الزي القبائلي لا ترافيرسي لو كونتينون خلاص سي مودرنيزي، مي كما يقولوا الرجوع الى الاصل فضيله. عنده توجور الطبعه تاعو بربر كما يقولوا جبه قبايل باينه. elle est portée partout, même كما يقولوا les grands stylistes et modélistes ils l'ont modernisé. Donc, c'est tout à notre honneur. Voilà. طيب تحدثنا عن الازياء، ماذا عن المأكولات ربما؟ كل الأطباق التقليدية. التقليدية كما يقولوا الأطباق، اللباس، je ne sais pas. C'est un retour aux sources. الرجوع إلى الأصل. هو فضيلة. فضيلة exact مدام. فوالا. طيب جزيل الشكر لك السيدة بدر الدين الصغير رئيس الجمعية الثقافية للابتكار نجوم بجاية، موفقين ان شاء الله في هذا التظاهره. كذلك الشكر للسيده فريده زايدي الامينه العامه للجمعيه الثقافيه للابتكار نجوم بجايه، وكل التوفيق ان شاء الله في هذه التظاهره الشبابيه الطلابيه.